هاي، كيف الجميع؟ اليوم بدنا نعمل كاسترد بالشوكولا. ممكن نستخدمه كحشوة للكلير، للتارت، للملفوي، حتى للكيك ولأي نوع حلويات بتحبوه. يعني بالمختصر المفيد أطيب وصفة ممكن تستخدموها ككاسترد بالشوكولا. وقبل ما نبلش الفيديو بحب اتشكر كل يلي اشتركوا بقناتي ويلي لسه ما اشترك بقناتي بس زر السبسكرايب تحت الفيديو. هلا خلونا نبلش. نحتاج لشوكولا دارك أو غامقة، بدنا بيضة كاملة وبدنا حليب وصفار بيض وبدنا نشا، بالإضافة للسكر والزبدة والملح. كل المقادير رح تلاقوها تحت بصندوق الوصف بالتفصيل. طبعا يفضل كل المقادير تكون بحرارة الغرفة. يلي رح نعمله، رح نجيب هلأ طنجرة بدنا نحط بقلبها الحليب، وبدنا نسخن الحليب لدرجة تقريبا 80، يعني حتى تقريبا يغلي معنا. بس بلش يغلي بنطفي تحته. بهالوقت أنا بخلط باقي المواد. رح أخلط أول شي السكر والنشا. عندي هون كمية النشا، وبدي أحط كمان مع السكر ورشة الملح، أخلطهم مع بعض. بعدين بدي أضيف البيض. هلا مثل ما هو متعارف بكريمة الكاسترد انه بنحط لها بس صفار بيض، بس بما انه هالوصفة فيها شوكولا فبتتحمل نحط لها بيضة كاملة بتعطيها طعم كتير طيبة. رح نحط هلا صفار البيض ونحط مع البيضة، ونبلش نخلط المزيج هذا كله حتى يصير معنا تقريبا سائل، تتجانس كل المواد. ضروري كتير نخلط بهالمرحلة البيض حتى ما يكتل معنا على الغاز. هلأ هون بهالوقت أنا حطيت الحليب مثل ما شايفين وسخنته حتى درجة الغليان تقريبا 80. بلش يغلي معي فأنا بطفي تحته وبضيفه هلأ للمزيج يلي عملته قبل شوي تبع السكر والنشا. بس طريقة الإضافة رح تكون تدريجيا. بدنا نضيف شوي من الحليب ونخلط، بعدين نضيف على 3 مراحل تقريبا حتى تخلص معنا الكمية. وبعد ما نخلص بدنا نرجع الخليط كله على النار. إذا بتتبعوا على الخطوات كلها رح يطلع معكم وصفات بتشهي. بتمنى إنه تتنفذوا كل الخطوات اللي عم بقولكم إياها بالترتيب. هلأ بنرجع الخليط على النار وبنحطها على حرارة وسط حتى يسمك معي المزيج. طبعا ما ننسى إنه نضل نخلط بالويسك مثل ما شايفين، ما نوقف أبدا حتى ما يكتل معي. هالعملية بتاخد بحدود ال4 دقايق تقريبا. هون بعد دقيقتين بلش يسمك معي. بدنا هلأ نطبخ النشا بحدود الدقيقتين كمان بهالشكل. بعدين بنطفي تحته وبنشيله من على النار. بهالمرحلة بدي اضيف الشوكولا. طبعا الشوكولا عنا دارك شوكليت انا جايبة بتعطيها طعمة طيبة. وبلش بخلط حتى يتجانز الخليط مع الشوكولا وتذوب الشوكولا بشكل كامل. بعدين بدي اضيف الزبدة اللي بحرارة الغرفة وبرجع بكمل خلط. بعد المرحلة بدي احط اخلطهم بالهاند ميكسر حتى يطلع معي مزيج كتير ناعم قوامه حلو. مثل ما شايفين بيكون لونه غامق الكريمة هون الكاسترد. بعد شوي بعد الخلط رح تحسوا انه صارت تلمع ولونه افتح وكتير ناعم. بس خلصنا خلط. بدنا نحطهم ب اي بول عندكم اياها. بعدين بنغطي وشها بالنايلون وبعدين على البراد لحين الاستخدام. طبعا ممكن نحتفظ فيها لمدة تقريبا يومين بالبراد، بس الأفضل تعملوها وقت اللي بدكم تحشوا فيها. بنتركها بالبراد على القليلة تقريبا نص ساعة لساعة. بعدين بنرجع بنطلعها وبنستخدمها بالحلو اللي بدنا اياه. وهلأ بدخلها على البراد بعد ما غطيت وشها. نرجع بنفتحها بعد نص ساعة تقريبا. بتشوفوا صار القوام تبعها سميك. بهالمرحلة أنا بدي أرجع أخفقها. ممكن نخفقها يدويا أو نخفقها على الخفاقة العادية، بس كتير سهلة بإيدنا ممكن نعملها. هيك بتكون وصفة الكاسترد الشوكولا صارت جاهزة معنا. فيكن تطبقوها وتخبروني إذا عجبتكن، وكونوا بالانتظار لتطبيق هالحشوة بالفيديو القادم.
وقبل ما انهي الفيديو بحب اذكركم ما تنسوا تعملوا لي اكيد سبسكرايب لايك وشير، وتشتركوا بصفحاتي على الفيسبوك الانستغرام والتيك توك ويندي بيستري. شكرا.